ده منعم، محاسب وساكن في اسكندرية بس شغله في السويس. أول مرتب يمسكه قعد يحسبها، لو حوشت جزء من المرتب كل شهر بعد 5 سنين هقدر أتجوز. كان شايف إنه يضغط على نفسه شوية لأن الموضوع محتاج وقت وشوية التزام والدنيا هتمشي. بص على أسعار الشقق اكتشف إنها تقريبا بقت الضعف. قال لنفسه هحوش أكتر وأضغط على نفسي شوية كمان. اكتشف إن الإيجار اللي كان ناوي يبدأ بيه حياته بقى تقريبا 3 أضعاف. قال لنفسه شد الحزام شوية وكمل. اتصدم لما سعر الذهب اتخطى كل الحدود اللي كان ممكن يتخيلها. قال لنفسه هأجل الشبكة دلوقتي، المهم أعرف أبدأ حياتي. اكتشف إن تكلفة التشطيب والأجهزة بقت بأرقام هو نفسه بقى مش مصدقها، خصوصاً بعد ما الدولار طلع في السماء. منعم سكت وما بقاش عارف يأجل إيه تاني. مرتبه زاد والمفروض إن دي أخبار كويسة، لكن حياته ما تحسنتش، وكل زيادة في المرتب كانت الأسعار بتبلعها. لما راجع السنين اللي فاتت اكتشف إن كل حلم كان فاكر إنه بيقرب منه بقى أبعد، وسأل نفسه سؤال يمكن أنت سألته قبل كده: أنا عملت كل اللي المفروض أعمله، ليه كل ما أقرب من حلمي يبعد أكتر؟ والغريب إن منعم مش لوحده، ناس كتير بقت بتشتغل أكتر وتقبض أكتر، ومع ذلك كل سنة تحس إنك بتجري أسرع عشان توصل لنفس المكان. ولو سألتهم إيه السبب غالباً هيقولوا إن الأسعار غلت. طيب ولو سألتك أنت دلوقتي معدل التضخم كام؟ غالباً مش هتعرف، مش لأنك مش مهتم، لأنك ببساطة مش محتاج تعرف الرقم. أنت بتحس بالتضخم كل يوم، في كل مرة بتروح تشتري حاجة، كل مرة تدفع إيجار أو تركب مواصلات، وأوقات كتير بتحس إن التضخم على أرض الواقع أعلى بكتير من الرقم المعلن. فهل الرقم الرسمي غلط؟ ولا في جزء من الصورة إحنا مش شايفينه؟ ويمكن الإجابة كلها موجودة في ورقة ال100 جنيه. تعال نرجع خطوة لورا ونشوف إيه اللي حصل لها في آخر 40 سنة. لاحظ حاجة مهمة، إحنا ثبتنا الفلوس وسيبنا السلعة هي اللي تتحرك. ومن هنا نقدر نبص للتضخم بطريقتين: يا إما تقول الأسعار بتزيد، أو تقول القوة الشرائية لفلوسك بتقل. يعني ممكن عدد الجنيهات اللي معاك يزيد، لكن لو الأسعار زادت أسرع منك قدرتك على الشراء تقل. وده بالظبط اللي حصل لمنعم. منعم ما خسرش فلوسه، هو خسر جزء من قدرتها على تحقيق أحلامه. طيب هما أصلاً بيحسبوا التضخم إزاي؟ لما بييجوا يحسبوا التضخم بيجمعوا أهم السلع والخدمات اللي بنستهلكها كل يوم: غذاء، مواصلات، سكن، علاج، تعليم وغيرها، وبيسموها سلة الأسعار. وبيراقبوا أسعار الحاجات دي ويحسبوا متوسط التغير فيها، ومن هنا يطلع لنا معدل التضخم. وخلي الفكرة دي في دماغك، لأنها هتفسر لنا ليه 2 يعيشوا نفس الواقع ويحسوا بتضخم مختلف. وتعالى نرجع لمنعم ونتعرف على صاحبه فيصل. فيصل صاحب شركة وعنده أكتر من مصدر دخل. منعم كان قاعد بيشتكي له من الأسعار وإن معدل التضخم أعلى بكتير من اللي بيعلنوه. فيصل ما اعترضش، لكن قال ده لأننا ببساطة مش بنعيشه بنفس الطريقة. منعم استغرب وقال له إزاي يعني؟ هو إحنا مش عايشين في نفس البلد؟ فيصل ابتسم وقال له أنت كل ما الأسعار بتزيد بتدفع الفرق من جيبك، أنا بحاول أخلي السوق يشيل جزء معايا. لما تكلفة شغلي بتزيد بحاول أعدل أسعاري. صحيح مش كل الزيادة بقدر أنقلها، لكن على الأقل مش بشيلها كلها لوحدي، وكمان دخلي مش معتمد على مصدر واحد. وهنا منعم بدأ يشوف جزء من الصورة. التضخم ممكن يكون واحد، لكن تأثيره مش واحد على كل الناس، والفرق الحقيقي في قدرة كل شخص على الاستجابة.
وده الفرق بين شخص دخله ثابت وشخص يقدر يعيد تسعير شغله أو عنده أكتر من مصدر دخل. لكن دي مش الصورة كاملة، لسه في جزء ناقص، لأن حتى لو افترضنا إن منعم وفيصل دخلهم يتحرك بنفس النسبة، برضه مش شرط يحسوا بنفس التضخم. وعشان تعرف ليه، خلينا نرجع لمنعم ونفترض إنه بيوزع دخله تقريبا بالشكل ده: 40% للسكن، 25% للغذاء، 25% للمواصلات، 5% للعلاج، و5% الباقي لأي مصاريف تانية. يعني ببساطة معظم دخله رايح على احتياجات أساسية، مش هيقدر يلغي الإيجار ولا يبطل ياكل ولا يبطل يروح شغله، هو أصلاً ما عندوش مساحة كبيرة يتحرك فيها. وعشان كده لو الأسعار زادت في الحاجات اللي بتستهلك معظم دخله، هيحس بالزيادة بشكل أسرع وأقوى. وحتى جوه نفس سلة الأسعار مش كل السلع بتتحرك بنفس السرعة، ممكن الإيجار يزيد بعنف بينما الأكل يزيد بشكل أهدى. وده سبب تاني يخلي شخصين يعيشوا في نفس البلد ونفس الظروف تقريبا ويحسوا بتضخم مختلف. ومع الوقت الفرق ده بيكبر. في البداية الفرق بيكون في القدرة على الشراء، وبعدها بينعكس على مستوى المعيشة، ومع مرور السنين بيوصل للثروة نفسها. وهنا انت ممكن تفتكر حد كبير قالك قبل كده إن زمان الناس كانت أقرب لبعض، ما كانش فيه الفروق الكبيرة اللي احنا شايفينها دلوقت. لكن الصورة أكبر من كده بكتير. اللي شفناه النهاردة كان مجرد بداية الصورة، لكن الصورة لسه ناقصة، وفيها جزء واحد لو فهمته كل اللي فات هيبقى له معنى مختلف. وده اللي هتعرفه الحلقة الجاية.